فاميليا. يا خالي، بنت فاميليا، bien sûr بنت فاميليا شيخ، وعائلة معروفه، تعرفهم مليح مليح. نعرفهم. ايه، ما تكونوش بعيد منا شيخ، وتحبينا وعلى بالك الشيخ، الحب ما عنده لا مكان ولا زمان. يعني راك تشعر يا سيدي، ما عنده مكان. تشعر؟ لا لا لا. هي هذه الطفلة واش يا سيدي؟ هيا ورينا ترى، بالك صح، بالك راك من نيتك، ربما صح، بالك تتبدل حياتك، يروح لك النوم. يروح. وتجيك الخدمة وتجيك الاستبشار. إيه، نروحوا نزوروها ونخطبوها وين جاية هذه؟ هي هنا برك، جارتنا. جارتنا هنا؟ إيه، جارتنا هنا في العمارة شيخ. داخل العمارة؟ والله غير هنا، والله العظيم. وين اللي عندي؟ وين راهي الطفلة هذه اللي مش متزوجة في العمارة سيدي؟ انا هنا وما نعرفش، ضيفه هذه ولا؟ لا لا، تسكن هنا وتعرفها مليح شيخ، خيخي. خيخي؟ خيخي. وين خيخي؟ خيرة. خيره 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 خيره. خيرة يا خيخي. زلابيه. زلابية عسل، يديها ولا عسل شيخ. خيره خيره زلابيه. خيرة، وانا ما نحبش كي يعيطوا لها خالتي خيرة، parce que هي صغيرة وجاية للدنيا وانا نحبها، وكما قال الشاعر، الحب اعمى شيخ، والله غير اعمى. لا حول ولا قوة شنو نديرو؟ إلا بالله. على بالك انا راني نشوف روحي دوك، على بالك راني نتخيل في روحي، شفت هذيك الزوبعه تاع الغبار اللي جاية، نتخيل روحي زوبعة وندور بك هكذا، ندور بك ندور بك ندور بك، ونطلع بك نطلع بك نطلع بك نطلع بك، وخيره خيخي معاك تتبع فيك. يا شيخ. درت لي روميو وجولييت. باش هنا. نحبها شيخ، والله غير نحبها. فيها الحب اعمى، راك انت اللي اعمى. ما عنديش الحق نحب شيخ؟ واش تحب؟ تحب الحب ان شاء الله يا رب العالمين، تحبها بسينه تمشي ولا؟ باش انا ما عنديش. تحب بسينه تمشي، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذيك راك كي تقدم لي هاي لحمك يزغب من العسل والسكر، تحب يعود يجري عقبك الذبان انت. نحبها شيخ، عاوني، علاش ما تحبنيش هكذا؟ علاه؟ نوض نعاونك، لا اله الا الله محمد، اسمع، راك وليت danger يا ماشي danger. كيف صرات لك تجيك في بالك تقول لي خيره؟ نحبها. يا خي على خيخي. خيخي يا. خيخي خيخي. علاش؟ صبح تحبها انت هذيك، واش تحب فيها؟ ربي يعيشك. علاش ما عندهاش الحق تحب؟ هي تاني تحب. شوف، فيك حاجة مش مليحة، تحب خير انت خيخي، تخرج لي مخي من عقلي انا. خيرة انا في داري تورثني انايا، ما كان اسكت عليا. مازالوا لك سبعة وتروح ثلاثة، والله اني يخرج روحك هنا ويقولوا قتل قتل بنو parce que راح الخير يتزوج فيها نفسك. انا خيخي انا عشوة عشوة، والله اني قتلك في رمضان هذا. نوض نوض. لا لا. تبهديل، نوض نوض خيخي برا، خلاص ما تجيش تهدر، امشي برا. الحاج الاخضر مول العمارة. لا. على سلامتك الحاج الاخضر. واش راك سيدي؟ لا باس يا خير، لا باس. صحتك لاباس؟ الحمد لله. واش راك انت؟ الحمد لله. شوف يا الحاج. نعم. بعث لك عادل اللي عيط لك باش نقول لك باللي العمارة تاعك راهو فيها واحد المشكل كبير بالبزاف. وش هو هذا المشكل؟ واحد المشعوذ راهو نهار كامل الناس طالعين هابطين عنده يداوي وعنده، ما فهمت انا والو. وين مشعوذ عندي هنا في العمارة تاعي؟ وين راه هذا؟ الانسان هذاك اللي راهو يطلع ويهبط، المشعوذ هذا. إيه. نتكلموا على السبتي، النهار كامل هو طالع هابط في الدروج والغاشي يجيه، ما فهمناش واش كاين، الامور ماهيش مليحة، واش نجم نقول لك؟ السبتي مشعوذ؟ السيد نعم. مريض مسكين، كريت له التليفون سيبو الدنيا، كيفاه مشعوذ هذا؟ يا ودي. تاع السحور هذوك والدنيا. يا الحاج، انت انسان تحب دير الخير. إيه. والخير هو اللي لحقنا هذه. انا ما على باليش انا كيفاه صرات هذه وانا راقد. إيه، نهار كامل هما طالعين هابطين عنده الناس وانت ما جبت خبر يا الحاج. الناس طالعين وهابطين، نقدر نقول لهم الله ربي يجيب شفانا نسخبهم، جاو ليك. في حياتك يجوا عندي يا الحاج، باللي جا هو راني 3 ايام ولا 4 ايام ما خدمت والو. اول نزيد نقول لك، الناس رجعت تروح تكري البارتمات. إيه. فهمتني، ب6 شهور وبالعام، نهار كامل هما الغاشي طالع هابط ويديروا في الامور هذيك تاع العشاب وما نعرفوش. السحر، السحر. ايه، السحر هذه هي. شوف، هذه لازم نديروا لها حل، ماشي درك طريق برك نديروا لها. بالسيف يلزم يا الحاج. وشوف، هي راهي بنته لتحت. أيوة. هو راه مش هنا درك. أيوة. لازم نخطفوه قبل ما يجي. انا ما يقعدش عندي 5 دقائق. شد المفتاح مزية عندي double، روح للدار تاعو. أيوة. افتحها، اقعدوا ثم ما تخلوه لا يدخل لا والو. نحكم بنته انا دوك، ندير لها حاله ونجي لكم انتم. الله يبارك. سبحان الله، انا انسان هكذا في العمارة تاعي ولا حاجة. هكذا انا بها ولادي تهولوا والعماره كل مرونة والاخر ولا في بلاصة الاخر، وانا نقول واش كاين. شفت كيفاش؟ دير انت درك النية في الناس، مشعوذ انا عندي هنايا سحاب. روح مهني، دوك ندي معايا طبيب وانت. انا راح خير يا حاج. هاي.